مساء الخير عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كما وعدتكم غادي نديروا اليوم hospital bag، diaper bag. المهم غنعاودو نديرو نفس الموال. درت هاد la vidéo هادي في ولدي، ولكن كانت تجربه جديدة وما كنتش عارفه راسي شنو غادي نتوقع. دابا عارفه راسي شنو المتوقع، تقدروا تعتمدوا عليها اكثر من la vidéo الاولى، surtout les nouvelles mamans. نعطيكم des détails على الحماله ديالي وداكشي من بعد، mais اللي غنقول لكم دابا هو انني عندي une césarienne هاد المرة هادي، donc عارفه راسي شنو غادي نتوقع. اولا غادي نبات جوج ديال الليلات. نبداو ب le sac ديال le bébé هو الاول كالعاده. صراحة le sac ديال le bébé مقارنة مع la vidéo الاولى ما كاينش شي فرق. هذا هو ال diaper bag ديالي ديال ال bébé، هذا فيه ولدي وبنتي ان شاء الله، plus spacieux كهذاك اللي كان عندي ديك المره. هاد les sacs هادو ديال Steve Madden، بالنسبة للبنات اللي عجبهم ولا بغاو يشريو بحالو، اللي غادي تمشي تولد ولا اللي كتسافر ولا اي حاجه، اي وحده غادي تجمع قشاوشها في شي فاليز تستعمل هاد les petits trucs هادو. رحمه، ما عرفتش علاش ما كنتش كنستعملهم شحال هادي. ديما كنقول غنشريهم غنشريهم غنشريهم، ما كنشريهمش، لحقاش فاش كتحل ما كتبقاش كترون، فاش كتبغي ترجع كلشي le sac، فهمتي، كيرجع كلشي en ordre. دابا غادي نبداو باول حاجه. premièrement عندنا les couches، donc غنقصو منهم شي شويه، ياك؟ كيكون عندك ولدك ولا بنتك عند واحد la couche قد هكايا ديال les enfants ديال عامين وكتشدي هذه في يدك، راه ما كتيقيش، كتقول ما يمكنش، هادشي صغيور بزاف. les lingettes، فاش مشيت المرة الاولى للطبيب، فاش ولدت المرة الاولى، كنت مدوخه وعيانه و du coup ما بقيتش عاقلة فين حاطه حوايجي، وداكشي كامل اللي كنت حاطاه في les sacs كله بقيت كنجبدو بحال هكا، وبقات عندي واحد الروينه في واحد le coin. المهم ما عجبتنيش، و surtout انا كنت ولدت في ديك المره، كانت ديك la période 2022، كانوا les hôpitaux داكشي مازال كيديروا دوك الاحتياطات ديال الكوفيد، وما كانش شي واحد عنده الحق يجي عندي، كنت غير انا وراجلي. donc هو ما عرفش فين جا داكشي اللي انا مصاوبه، وانا ما بقيتش عاقلة وتخربقنا. المهم هما les couches، donc شتو كيفاش كيجي داكشي compact زوين. عزيز عليا فاش كتكومباكتا الحاجة وكندير لها سالينا. حاجة مهمه، الصماط. فاش ولدت ولدي كنت جربت 700 الف صماط، وهما اصلا في l'hôpital كيقولوا لك من الاول خصك تصمطي الولد. donc انا ما عرفتش، في الاول جبت هذاك الصماط اللي كنت درت في la vidéo ديال ال hospital bag الاولى، وكان داك الصماط ما كيتشدش مزيان، ال bébé كيتفك، ما كناش كنعرفوا نزيروه. المهم هذاك الصماط ما صدقش. ما خليت الصماطات اللي استعملت والو، في الاخر هذا هو اللي كان le plus efficace، هاد la marque هادي ديال Nested Beans. هذا كان ديال انزو، donc ما شريتش واحد اخر. هذا هو اللي كيصمت ال bébé مزيان، وعاد كتجمعوا من بعد بحال هكا، دايرين فيه بحال واحد البناقات من الداخل، وهذوك البناقات وكيديروا شوية ديال بحال كيديروا شوية la pression على الصدر ديال ال bébé باش يحس براسو، فهمتي، بحال الا راه حاطه يدك عليه. donc هذا كان très efficace مع ولدي، استعملته les 3 mois الاولين كامله. الولادة الاولى ما دازتش كاع كما كنت كنتوقعها، وبقى فيا الحال اللي ما استعملتش اللي ما صورتش ولدي شي تصويره، ولا تصورت انا ولدي ولا شي حاجه. المهم شي تصويره يلاه تخلق اللي تكون زوينة ما صورتش. donc هاد المرة هادي، puisque انا عارفه شنو كنتوقع غادا ندخل، فهمتي، scheduled C-section، شريت هاد اللعيبات هادو، هادي ديال Hello World. دايرين، والله ما شفتها، دايرين حتى ديك باش تكتب السمية وداكشي، دابا نعمرها من بعد. المهم هادي باش غادي نصورها، هاد la couverture، هاد les mousselines هادو. donc دايه معايا هادي باش غنحطها لها فوق le lit ديالها، enfin le lit، ديك la petite bassinette اللي تيعطيوك في الطبيب. دابا عاد نوريكم الحويجات اللي غادي ندي. donc هاد اللعيبة اللي وريتكم، هاد الزواق، هادشي optionnel، ما محتاجينوش، غير انا اليوم، غير انا هاد المرة بغيت نجتهد شي شويه. alors هنايا جامعه كاع الحويجات ديال ال bébé، نوريكم، puisque غادي نولد في ديسمبر غيكون شوية البرد. بعداك اولا التصميطه الاولى اللي كنت باغا فين نصورها بداك le drap، غادي ندير نصمتها بهذا en coton élastique، ما بغيتش نحلو باش ما نرونش. وغنستعمل يا اما هاد le bonnet هذا اللي فيه هاد البابيون ولا هاد ال bandeau هذا، واحد فيهم. المهم دابا نشوفوا شنو غادي يجيها احسن. المهم عجبتني هاد la combinaison هادي بجوج، vraiment عجبتني بزاف. المهم دابا غادي نوريكم الحويجات. هادو خديتهم من كيابي من المغرب. وعافاكم الا غادي تمشيو تشريو الحويجات لوليداتكم، ديما تشوفوا شي حاجة اللي 100% coton، وما كنصبنوهمش باي produit، كنصبنوهم ب des produits اللي تيكونوا bio. غير صابون ديال الكف ولا شي حاجة بحال هكا، تغسلوا الحويجات ديال وليداتكم بشي حاجة ماشي parfumée، ما فيهاش شي حاجة chimique، من الاحسن. les petites camisoles دائما، هادو مازال دابا ولدي كيلبسهم. هادي مهمه، la taille newborn، لحقاش انا في ولدي en effet استعملت newborn، واخا لبسهم غير سيمانه mais راه لبسهم. مع هاد les petits kimonos بحال هكايا مع السروال. علاش انا je préfère السروال في الاول؟ لحقاش ما بغيناش نعريو له هاد البلاصة هادي، يبقى سخون من الفوق و les couches نبدلو غير من التحت. تخرج من l'hôpital انا درت لها حتى هادي، خديتها من كيابي وخلاص، une camisole حتى هي من التحت. هذا حتى هو ديال un mois، هنا كاتبين 4 كيلو. انا بالنسبة ليا 4 كيلو راه تقريبا bébé يلاه تزاد، لحقاش شحال من bébé كيتزاد فيه 3 كيلو ونص، 4 كيلو، donc هادوك بحال ديال الخلوق، donc je préfère انني نلبس لها بحال هكا. نهار الثاني في l'hôpital غير un pyjama، عندي جوج ديال les pyjamas ديال الخلوق، هي simple بحال هكايا، فيهم السلسلة من التحت ومن الفوق، وما كنصحش بالتكتاكات، اي حاجة بالسلسله، والا كان فيها السلسلة من التحت ومن الفوق encore mieux. هذه حتى هي la même chose. Alors راكم شفتوا بلي ديت معايا les lingettes، mais واخا هكاك محال واش غادي نستعمل les lingettes في الاول، حيت ال bébé تتكون la peau ديالو très sensible. انا مازال عاقلة انزو كانت عنده ليكزيما ديال les bébés في الاول وكانت la peau ديالو très sensible، donc غادي ندي معايا هادو واحد les petites serviettes ديال coton organique بحال هكايا. هادو كنت كنستعملهم وكنصبنهم دائما في البدو، vraiment روطب زوينين، فهمتي؟ يا اما غنستعملهم لتبدال les couches، يا اما نستعملهم للتكراع ولا. المهم دايا un petit bonnet بيض اللي غادي نلبسها مع كاع دوك اللبيسات، bon à part فاش غادي نصورها. خلاص هادو ديال الاخر ديال التكراع، واخا ما استعملتهمش في l'hôpital بزاف في الولادة الاولى، mais quand même نديهم معايا. un autre truc هو انهم ما كيدوشوش تماك les bébés، واصلا ما خصكش تدوش ل un bébé حتى طيح له السره. بزاف ديال الناس كيقول لك لا، يمكن لك تدوش ال bébé قبل ما طيح له السره، mais كاع اللي شفتهم دوشوا قبل ما طيح لهم سرتهم تكون عندهم خارجه بحال شي حلزونه. donc انا بالنسبة ليا السرة ما عرفتش علاش عندي هاد المرض في راسي، وانا بالنسبة ليا السره، الشكل ديال السرة جد مهم. فاش ولدت ولدي كنت vraiment فهمتي مصرة على ان السرة تكون داخله، donc انا بالنسبة ليا شي حاجة جد مهمه. le coussin d'allaitement من ايكيا، والغلاف خديته من امازون، و la couverture ديال bébé هي هادي. شي جديد عليا لحقاش ما استعملتوش في ولدي، ولكن دابا نستعملو. هما هادو les housses d'hiver، هادو كيتحطوا دايرين بحال هكا. هادو غير بالنسبة للناس اللي ساكنين في كندا، اللي ما ساكنينش في كندا ما عندهم يدير بهذا الشيء. هادي بحال واحد ال manteau كتلبسو لل siège auto فاش كتبغي تخرج ال bébé في الاخر من l'hôpital وتيكون واحد البرد، راكم عارفين ديال كندا. هادو ديال petit coulot بحال هكا كيجي، شتي؟ دابا هذا هو ال siège auto، وكدير ال bébé من الداخل، واخا ما تلبسوش ال manteau، واخا ما ديروش شي حاجه، تسد عليه هذا وكيبقى غير هاد الحلة هادي، شتي؟ بحال un manteau. هاد الفتحة هادي هنايا، bon ولا سديتي كتبقى غير هاد التقيبه هادي منين كيتنفس ال bébé، donc très efficace l'hiver. هادي غادي نستعملوها في l'hiver puisque غندوز مع الاسف l'hiver هنايا في كندا. بالنسبة ليا كان كيسحب ليا غنعقد نستعمل le même sac اللي استعملت هذيك المره، ولكن لا، هاد المرة هادي حيت الحوايج شوية غلاضين على الحماله الاولى، donc استعملت une petite valise. غنوريكم شنو عندي في la valise ديالي. حتى هي درت فيها ثلاثة ديال les compartiments، كل لبسه درتها في pochette، فيها التقاشر، les sous-vêtements، المهم بيجاما، كلشي. انا عندي ثلاثه، عندي وحده مور الولاده، عندي وحده ديال غد ليه، وعندي وحده باش غنخرج. كما قلت لكم الاغلاط اللي درتهم في الولادة الاولى راه ما غاديش نعاودهم في هاد الولادة هادي. alors premièrement كاين هاد les pantoufles هادو، انا واخده هاد les pantoufles كبارين، يعني هادو 40 41، انا كنلبس 39، ولكن انا عارفه فاش ولدت ولدي بالفتيح رجلي ولاو قد هكا، donc ما بغاوش يدخلوا ليا les pantoufles اللي كنت ديت معايا. donc هاد المرة ضربت حسابي، خديت des pantoufles اللي كبارين على الرجل ديالي. donc اي وحده غادي تمشي تولد césarienne ضرب الحساب لهاد القضية هادي. انا رجلي ما تنفخوليش كاع في الحماله في ولدي، تقريبا كاع ما تنفخوش، ولكن مور ما ولدت ولاو قد هكا. alors كيما قلت لكم كل pochette دايرة فيها اللبسه كاملة complète، ب des soutiens d'allaitement. و sous-vêtements، ياك، تقاشر، les camisoles خديت اللي فيهم هادو. هاد القضية مهمة بزاف بالنسبة ليا. واختاريت هاد le pyjama هذا بحال un kimono باش تجيني سهلة الرضاعة في الاول، وهادو les pantalons. Alors الغلط اللي كنت درت المرة الاولى وما غنعاودوش في هاد الولادة هادي هو انني مشيت شريت les couleurs claires، حيت انا خرجت من ال bloc، خرجت vraiment كلي منفوخه والحوايج clairs على الاخر وداكشي متيري وحالته. المهم لا، فهاد الولادة هادي غنلبسو ال foncé باش عيبنا ما يشوفوا غيرنا. ما عزيزش عليا les robes لحقاش انا كنت dérange. انا خصني، كيعجبني لبس القطن، كيعجبني لبس القطن وشي حاجة اللي تكون فيها لاستيك، تكون واسعة وتكون طالعه فوق الكرش، ما جاياش في جهة الفتحه. اصلا الفتحة كتكون بعيدة على اللاستيك ديال السروال. Donc اللبسه الاولى، pense en fait puisque النهار الاول ما غاديش يجي عندي بنادم، je pense que الا جا عندي بنادم غيجي عندي في النهار الثاني. Donc من الاحسن ديك الزرقاء نلبسها النهار الثاني حيت ما كتشبهش البيجاما. من النهار الاول حيت غنكون مفرشخه، je pense نلبسو هذا، ياك؟ Je pense هذا هو اللي لبسو النهار الاول، لحقاش الا بقيت عاقلة كانت جاتني بزاف ديال، جاتني واحد البارده فاش كنت يلاه فتحت و ما كنتش موجده راسي، لحقاش كنت والده في le 3 سبتمبر، كان باقي الصيف. Donc bref، خديت هاد le pyjama هذا خديته من Joe Fresh البنات، بالنسبة للبنات اللي في كندا. بلا ما نطلقوا لكم، ما عرفت علاش كيبان مزرق في الكاميرا بالفلاش، ولكن هو il est plus واحد le mélange ديال ال gris زرق، gris زرق، il est plus foncé كيبان في الكاميرا. وحتى هنايا عندنا تقاشر، soutien، sous-vêtements. غتعذروني ما غاديش نحل مزيان، mais غادي تشوفوا غير pour donner une idée. هذا ال peignoir اللي خديت اللي مبطن من الداخل بحال هكايا باش ما يضربنيش البرد. Donc هذا بحال قلتي غادي تكون هو الملايه ديالي. Donc هذا غنلبسو من فوق البيجاما باش ما يجينيش البرد. Probablement هذه هي اللبسه اللي غادي نلبسو النهار الاول، ماشي الاخرى. الاخرى اللي وريتكم غنلبسوها لا غد ليه فاش يجيو عندنا الناس. بزاف هي اللي غنخرجوا بها من الطبيب. ما كاينش الزواق، ما كاينش فرافيش، غادي نلبس، فهمتي، un truc شوية sportif باش غادي نخرج به. الكبابات بيض من الداخل comme ça بحال هذا. خديت هذا السروال هذا رطب والاستيك وموسع، خديته في ال large. هذا زوين ديال New Balance، عجبتني la couleur ديالو وكيهبط شويه. انا هادو كاملين اللي كيكون فيهم هاد le col بحال هكايا وكيتحلوا غير في النص، كنحماق على هادو، كيجيو vraiment زوينين. فاش كنت كنقلب على شنو نلبس شفت هذا وانا نقول اه هذا عجبني، il est parfait، غادي ناخذو. وانا نقول اه لا، ولكن عنده السلسلة كتحبس غير هنايا، ما عرفتش واش غادي نعرف نرضع به. ولا نقول نسيت باللي عامين تقريبا وانا كنرضع في ولدي بكبوط العنق وكنعطيه البزوله، ما عنديش مشكل. عاد بقيت كنقول انت دابا تحيري في هذا بالسلسله، انت يلاه هادي 4 شهور باش حبستي الرضاعه. لكن ما عرفتي، كما كنقولوا كل حماله مختلفه، وانا je l'ai vécu الحماله الاولى والحماله الثانية لا علاقة الصراحه. بعدا l'expérience ديالي الاولى والثانية في الحماله très très différente، ماشي كاع نفس الحاجه، parce que عارفه راسي غادي ندير césarienne وعارفه راسي في هاد المرة راه غادي ندوش تما le lendemain ديال الفتيح. كنقول اه راه عاد خصني نشري un savon délicat مع une crème hydratante هي تكون délicate، حيت غنكون يلاه فتحت، ما خصنيش شي حاجة تكون parfumée. وانا نتفكر بلي en fait نقدر نستعمل غير les produits ديال ال bébé، الصافون، ال gel douche ديال ال bébé، la crème hydratante ديال ال bébé هي اللي غادي نستعملها، سميتها Douce Mousse. بالنسبة les mamans ديال كندا، هاد la marque هادي je recommande بالنسبة للوليدات اللي عندهم la peau très sensible. غنغلف الوساده اللي عندهم تما بالغلاف ديالي. La trousse، كنتفكر la trousse اللي ديت معايا ديك المره، كتشدني الضحكه، غير كنت دايرة معايا trousse عامرة بالماكياج مصرفقه. خرجت لشي بلاصة ولا كنت كنفيلمي شي فيديو ولا اي حاجة وما كانش معايا ولدي في ديك اللقطه، شتي راه غير كنحبس ديك l'activité اللي كنكون دايرة فيها الماكياج. كاينش نقيس ولدي في وجهه بالماكياج ولا بالعكار، الا بغيت نبوسو، الا بغيت نعنقو، ما خصنيش نقيسو بداك les produits chimiques. Donc الحركة راه عاد ولدي راه كبر شي شويه، راه مابقاش عنده ديك la sensibilité. دابا انا السؤال اللي عندي هو انه فاش كيجبدوا لك داك le bébé frais من الكرش ديالك، مازال لحيمه بحال هكاك، فهمتي، الله يحفظ، عرضه لاي ميكروب، وكيجيو يلصقوه لك هكا حدا وجهك وانت دايرة في وجهك ال fond de teint. وكتبوسي داك ال bébé وانت عندك في فمك العكار؟ How؟ انا بغيت يشرحوا لي هذه القضية هذه، زعما واش ما عنده حتى شي effet؟ واش bref، ال maquillage اللي جايبين دابا حنايا، اش من ماكياج؟ زعما بغيت نقول لكم هاد حاجه، هو ال déodorant stick ماشي الاخر. شريت هاد السنان خلاص، dentifrice هذا ديال les mamelons، واخا انا ما استعملتوش الصراحة في الولادة الاولى في الاول، لحقاش ما عرفتش واش داك البنج كان affecté ليا هاد la partie هادي، وكنت vraiment ما كنحسش بزاف لا بحريق لا بوالو فاش رضعت. Par contre، فوقاش بديت كنحس بالحريق؟ فاش رجعت للدار، فاش طار البنج، فاش ما بقيتش منفوخه، تما كاع بديت كنحس بالحريق ديال الرضاعه، mais في les deux premiers jours ما حسيتش. واخا هكاك غادي نديو معنا المشطه ديال الشعر، ياك ضروري نسلكو شوية الشعيرة ديالنا. راني شعري مخبل، بحال مشطو نيت على جلستي. ن profiter من شعري قبل ما يبدا يطيح ليا مور الولاده. عرفتي les hormones ديال الحماله كيكثروا الشعر، وشوية كتولدي كدوز واحد 3 شهور وكيبقى هادشي كامل كيطيح بحال اوراق الخريف. ما عليناش، المشطه قلنا، قراص ديال الشعر، لاستيك ديال الشعر، فوطه، mais ديت فوطه خفيفة هاد المرة هادي. نوري لكم الماكياج اللي غادي ندي. ها الماكياج اللي غندي هاد المره، هذا صافي، هاد الجوج غادي ندي باش ما نبانش ميته. ديك المرة دايه معايا ما عرفت شنو. هذا ما غي عنده كيف فين يقيس ال bébé، donc واخا تكون دايراه ما غاديش تقيسي ال bébé بالشفار ديالك، donc غير باش ديري شوية ديال، فهمتي، ال contraste على وجهك. هادي الا استقبلت بنادم ولا شي حاجه. وهذا c'est un tube كديريه شوية في الحناك ديالك، ولا تقدر تطلصو لعينيك، ولا شوية دير هكا الحموره لحناكك لفمك. المهم غير pour ajouter un peu de couleur وصافي. ونسيت ال gloss. ال gloss راه probablement ما غاديش نستعملو، mais غير au cas où، فهمتي، الا كانوا شنايفي زعما كبار، الا كنت vraiment كنبان ميته وشي واحد جا عندي، نديرو نمسحو vite fait من بعد وخلاص. Un petit miroir اللي هي واحد الحاجة ما ديتهاش معايا المرة الاولى. Voilà، هادشي اللي عندي في la trousse، ما قل ودل. ديروش راسكم ديك la pression ديال غيجي عندي بنادم من l'hôpital خصني نبان بحال الا راني خارجه حطاره. راك عاد ولدتي، راكي عاد نافسه، donc انا بالنسبة لي خصك تلبسي ديك الحاجة اللي نتيا كترتاحي فيها. انا في الدار مثلا كنرتاح في القطن، كنرتاح في شي حاجة اللي، فهمتي، فاش كنلبسها ما كنحسش بشي حاجة كتكني ولا شي حاجة خارجه من هنا ولا شي عقيق خارج ولا شي فرفوشه خارجه من هنا. داكشي انا ما كيريحنيش. كيريحك داكشي كتلبسيه في الدار، كتلبسي الساتان في الدار، كتلبسي مزيان، لبسيه حتى في l'hôpital، ولكن لبسي الحاجة اللي كتريحك، ما تلبسيش الحاجة باش زعما pour faire plaisir للناس. انا هذه اللي نقدر نقول لك. لا انت مولفه مثلا تلبسي التقاشر ديال الصوفا، دي معاك التقاشر ديال الصوفا الا كيبردوا لك رجليك. الا كنتي انت مولفه كتلبسي ال peignoir، لبسي ال peignoir، ماشي نبقى مضاربة مع التيكيه، مع الفرفاره، مع الشوفه. خاصني نكون، فهمتي، confortable، حيت راه عندي ما يدار، خصني نرضع داك ال bébé، غادي نسهر معاه، راه داخله في واحد العالم جديد، واحد الحرب جديده. Donc voilà، ما ن compliquer ش la vie على راسي. هذا ديال les couches ديالي انا، كابل طويل ديال التليفون نفعني في المرة الاولى، غنفعني حتى دابا. دي معايا هاد NoseFrida، هذا هو داك ال tuyau اللي كديرو في النيف ديال ال bébé وكدير كتصوت، مش كتصوت، كتجر. هذا سبحان الله العظيم فاش شريته المرة الاولى، واخا انا ولدي وخرجته من كرشي، وهذا دوك الشهور الاولين، ماشي الشهور الاولين، داك الشهر الاول ما قديتش نستعملو. ما نكذبش عليكم، هذيك باش انك تجر impossible، ما عرفتش علاش، كنت vraiment كنتروع. ولكن فاش كطولي في الامومه، شوفوا غنعاودها لكم، غتجيكم disgusting ولكن غنعاودها لكم لحقاش هذه هي الامومه، هذه هي الحياه. هذا ما كان، هذا مشيت للمغرب وتلف ليا، ما عقلتش فين حطيته، واش ما ديتوش معايا المغرب، واش حاجه، ما عقلتش. وكان انزو تخنق ليا بالليل vraiment، نيفو عامر وما قدش ينعس، فوق ما كيبغي يتنفس كيتخنق وكيبقى يغوت وكيبكي ليا. كنحاول ندير له ال mouchoir، والو، ما كاين حتى شي حاجة باش نجبد. تصور دزت من انني ما كنتش كنبغي نستعمل هاد l'outil اللي هو ما كي، فهمتي، هما اصلا دايرين له un système باش كيبقى داكشي في ديك القريعه الصغيره، راه ما كيطلعش عندك في le tube. هكا دايرة نتوما غير باش تفهموا شوية الفكره. شتي ياك، je m'en fous انا شي واحد غي juger ني على هاد القضية هادي، mais ولدي كان vraiment مخنوق ديك الليلة وما قديتش النعس لا انا لا هو، donc j'étais obligée باش انني نستعمل، فهمتي، ال suction بفمي. ماشي ب un outil. Oui، وما همنيش الامر وما عرفتش. ايوا صافي، من تماك فهمتي تربيت مزيان. هادشي مابقاش يعيفني هادشي دابا، ولا كيجيني فهمتي نكته، هادي حلوة هادي. وهذا ما كان. دابا نحن مستعدون للولاده. نتمنى تكون عجبتكم هذا الفيديو هادي. ما تنساوش تابوناو وديروا j'aime وتبارطاجيو، ونتلاقاو ان شاء الله المرة الجايه، ما عرفتش فوقاش. ان شاء الله ما تكونش هذه اخر فيديو. Bye.